هاي اكيد النمر جاي يخمط الدجاجة من البيت، ما يدري بيه لابد لا هنا جوا ايش راح يسوي بيكم، اطيح حظه عشيرته هسه. هابا شو تسوي؟ شو تدور دجاج؟ تدور شو صدق كذب سوينا؟ امي جوعان، اريد اكل، جوعان ميت من الجوع، اكو دجاجه ضالة منا. جات غير تجي تخابرني تقول لي تسال رسالة تقول لي تاخذ لك دجاجه، ثاني شيء تعال من الباب. تعال هذا الباب من طب الدجاج، جات تطب من على الفتحة الصغيرة ولا كنت باصلك بشارع ابد، هذا الباب تعال طب. شو تعال طب؟ طب يلا يلا وياك. جوج انا قلت بشرني. اقعد ايش فيك دخل شو القصة؟ شو انا كسر الدجاج هذا موجود كل يمك. شوف اصحى اصحى ايش فيك سكرانته؟ تفسير سالف شيء؟ قل لي على السريع يلا. اي والله هاي خوش دجاجه. تعال تعال شنو تعال الوادميه تاكل دجاجه؟ اسمعوا لك ايش رايك انت دجاجه؟ عندنا دجاج متوفر الاخبار عندنا. اي والله. اقف ايش رايك نلعب لعبه الغميضه؟ غمض وانا اخذ دجاج ابوك شو تقول بهاي السالفة التعبانة؟ اي جوعانة كلش خوش يلا. اقول لك انت سامع عندنا كنك جوا؟ وين الدجاجة؟ باقت دجاجه باقت ذيك خلاص حرامي. روح ورا انا بك هذا خذ دجاجه بعدها تعال، انا حاطط الدجاج كله. زوج هذا النمر هذا ما شاف نمر خنيث. شنو هاي؟ اقف لعبة درت لعبة جيت حصلت على الدجاجة كضيتها قل لي بشرني. انت كذاب ما قدرت من ابو جيل بسرعة. ادري بك انت مسكين وفقير، اصدق دجاجه معدله، شو تقول؟ لا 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 ما اريد، انت واحد قوتي. انت خوش رجال ببيتك. تعطيك 5000 2000 4000. اي والله. تعال تعال انت ما صدق شربت. تعال تعال خليني اقول لك هسه هاي السالفة التعبانة، ايش رايك تقطف الحبل من فوق وتحصل لك دجاجه على السريع؟ اخو السالفة اخوي لاقط له حبل معدل هو لا فوق السقف. الله ياك الثور معدل هسه جربه جر. نازل نازل بويا انزل من الثور انزل في امان الله سلمنا على الحجي. اي وين الدجاجة؟ ولا كان نمور تايحه على وادي ما اخذ وين نسوي هنا يم الثور احسن. شنو شباك شو قصة؟ شلون منين طالع؟ والله ما ادري خالو طالع منا تمشيت هو. والله ما ادري. زين انت شلون تحركت تصدق من جوا؟ اكو شيء؟ لا لا ماكو شيء خالو ماكو شيء. هاي زوج هذا ما يدري مني من لابد جوا. هذا ذيل مبين؟ اي والله. وين الدجاج؟ وين؟ شو سويت؟ قبل الدجاجة صلوات على محمد ليش حصل دجاجه هاي؟ ذيك وينه؟ صدق كذبك شو حصلته؟ اي والله قبلتها منك ما ادري وقت شبلك. طيب الحظ قري تدبوك الدجاجة ليه سلسلة طيب الحظ اكلك لو ما تبر يا ام الحرامية طبوا على هذا ما حصلوا الدجاج، بس انت جيت قل لي بس قل لي رحم عليها لك الدجاجة قل لي صارحني ليش يظل فوق بعده؟ ايه اكل عشب هذا مفيد هذا زين للبطن يسوي السالب بطنك تظل تلحق وما تلحق بعد. يا هاي هو السالفة تعبانة هسه هو لو حل طلابه مال الديج. لا شو تسوي انت شنو هاي؟ هاي الحذاء خليك ترقص لوحدك ليل نهار، اريدك ترقص ردح شلون ردح اهل العمارة، تونس خويا، انا راح هنا باشا راح اجيك، خوش واذا ظلت راقص ثاني يوم اطق دجاج على السريع. اي والله خوش سالفة يا ملحديه، تمام.